ما ينفعش نكون في موسم المانجا وما نعملش منها وصفتين 3 من غير فرن ومن غير بيض ومن غير دقيق، بطريقة سهلة وبسيطة وطعمها خطير. هنعملها بس ب3 مكونات. نبدأ ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نبدأ نجهز أول طبق. أنا معايا 5 بواكي بسكوت سادة أي نوع أنت بتستخدميه. هجيب بقى الكبة بتاعتي وانزل بكمية البسكوت اللي أنا محتاجاها. هنزل عليهم ب3 4 معالق سمنة أو زبدة بدرجة حرارة المطبخ أو سايحة. هفرمهم بقى كويس قوي واخليهم ناعمين. المهم كده بايدي تبقى عامله زي حبه الرمله المبلوله كده. بس انا بدات الم البسكوت لقيتها كده عامله زي الرمله المبلوله كده، انا تمام مش عايزه سمنه تاني. هجيب بقى البايركس بتاعي، الصينيه الالمونيا، طبق التقديم المتاح عندك، ما تصعبيش حاجه على نفسك، افرجيهم كويس قوي. نبدا بقى في تاني خطوه. معايا 4 كوبايات لبن او حليب. هنزل عليهم بكيسين كاستر، انا هنا مستخدمه كاستر فانيليا. هنزل كمان بكيسين فانيليا، هدوبهم كويس. هنزل كمان بمعلقتين 3 سكر، السكر حسب الرغبة، كل ده على البارد. هتأكد بقى ان انا دوبت الكاستر كويس والسكر كويس. هبدأ بقى ان انا ارفعهم على النار وايدي مستمرة في التقليب لغايه ما اوصل للقوام المتوسط ده. انا مش عايزه القوام بتاعهم تقيل قوي ولا خفيف قوي. انا كده خلصت الكاستر وخد القوام اللي انا عايزاه، ولا هو تقيل قوي ولا هو خفيف قوي. هجيب بقى الصينيه اللي انا فارده فيها البسكوت وهنزل على طول بالكاستر وهو سخن، علشان الكاستر لما بيبرد بيتقل، فانا عايزاه يتقل وياخد الطبقه بتاعته على البسكوت. انزلي بقى بالكميه اللي انت عايزاها او حجم الطبقه اللي انت عايزاها. هسيبه بقى يبرد شويه وهدخله التلاجة ساعه يجمد. نجهز بقى اخر خطوه. معايا 2 باكت جيلي مانجا، هنزل عليهم بكوبايتين ميه سخنه. اتاكد بقى ان الحبيبات بتاعتي دابت. اول ما الاقي الحبيبات بتاعتي دابت واتاكدت كده ان الحبيبات دابت، هنزل عليهم بكوبايتين ميه ساقعه من التلاجة. هقلبهم بقى كويس. انا كده جهزت الجيلي بتاعي، هركنه بقى على جنب واجيب الصينيه بتاعتي واتاكد ان الكاستر بتاعي جمد. هنزل عليهم بشويه مانجا متقطعه مكعبات، هفردهم كويس على الكاستر. اخر حاجه هنزل بيها كميه الجيلي بتاعتي، اغطي بيها المانجا كويس قوي واعمل طبقه مناسبه. هدخلها بقى التلاجة مش اقل من 4-5 ساعات، او ممكن الافضل تبيتيها لتاني يوم علشان الكاستر يمسك والجيلي يمسك. كده انا طلعتها تاني يوم، طعمها خطير وسهله وبسيطه ومفيهاش مكونات كتير. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. ولو عجبك الفيديو ما تنسينيش في اللايك والشير، وصلي على الرسول في الكومنتات، وربنا يحسن ما بين ايديكم، واشوفكم في فيديو جديد.